Si jamais. سبحان الله العظيم. تجي تستهوى زعما normal، تقول نروح فيها بقعده bien، هام يخزروا بك ويخزروا partout. في الطرولي يخزروا فيك، في الكار يخزروا فيك، في السينما يخزروا فيك، في الصطاد يخزروا فيك، يركبوا لك الصداف، يركبوه لك. ومازال والله غير مازال يقدر يصدر. واش محمد؟ صباح الخير. واش انت؟ ها؟ واش؟ غير الخير ولا بعثوك ليا؟ تضحك؟ راك تخزر فيا؟ علاه راك تخزر فيا؟ واش راك تشوف؟ واش راك تشوف؟ علاه راك تخزر فيا؟ فهمني علاه راك تخزر فيا؟ répondez لي برك، هذا ما كان. ما تفهمش الدرجة ولا؟ لماذا تخزر فيا؟ بوليس ولا؟ اش ما درت؟ ما عجبكش وجهي ولا؟ نعطيك الكارطة، نعطيك الكارطة، نعطيك الكارطة. هل أعطيك البطاقة؟ لماذا تخزر فيا؟ على ما تخزرش في الشجرة، على ما تخزرش في السماء، لماذا لا تخزر في ال carrelage؟ لماذا تخزر فيا؟ أخزر في كاسك، في ال jus تاعك اشربه، اخزر في قهوتك اشربها. علاه راك تبلق عينيك فيا أنا؟ ها؟ بعتوك باش تخرجني من روحي ولا كيفاه؟ انتي حبيت دوك نجي لك انا، ثم نجي لك ولا غادي مونطيتك تضحك. نجي شوف، ها نجي، ها نجي، هو ما تجي. هكذا قدامك باش تشوف مليح. هيا شوف، شوفني. ها نعم محمد. نعم. ها وجهي، ها وجهي كاع راهو قدامك هنا. شوفوا، هيا شوفوا حتى الغدوه الحبيب. ها سيدي انا راني ماني نشوف فيك وما نعرفك ما تعرفني، مانيش عارف باش راني مبلي مع صباح ربي. تسمى انا دوك ملهيه باه جيت حتى لهنا، جابني الهبال انا مصبح وانت مبلق عينك فيا ونشوف فيك تشوف فيا، ما خليتني نستقهوى في غرضني، ما حبيتني ندير قارويه في غرضي، مصبح وانت مبلق عينك. d'accord هذيك معليش، هذيك كنت تشوف معليش. ودوكا كي جيت لك باه تشوفني plus près هكذا باه تاكل لي وجهي بعينك، هذه لا لا وليت ماشي انت. ايوا صافي انا شفت فيك، كيفاش عرفتني باللي شفت فيك انت؟ خاطرش انا كنت نشوف فيك باللي انت كنت تشوف فيا، بصح انت الاول اللي كنت تشوف فيا قبل ما وليت انا نشوف فيك، parce que انا اللي كي شفتك صدتك تشوف فيا. وعلاه راك تشوف فيا؟ علاه؟ ما انت تشوف والناس ما تشوفش فيك. وعلاه راك تشوف؟ بصح انت الاول، الخزره نتاعك هي الاولى، انت اللي كنت تشوف فيها. واش تضحك ويضحك يضحك اضحك اضحك في حالة مصيبات. نضربك ولا نكرس. يا ربي يا ربي، عما وما طلقتونيش على خير.